رخيص اعتقد، بس ما تلقاه. انا لقيت لي قطعه واحده. خل اشوفك شنو انا جايب لك، انافس بيها حلاوة دبي او شوكولاتة دبي. اليوم راح اجرب شوكولاتة Feastables مال مستر بيست، صاحب اكبر قناة على اليوتيوب. اليوم جبت لك ثلاث نكهات، اول نكهة اللي هي بالحليب، وثاني نكهة بالفول السوداني او ال peanut butter، وثالث نكهة milk chocolate، يعني حليب وكاكاو. طبعا هاي النستله او هذا الكاكاو اللي قدامكم اغلى من حلاوة دبي، لانه هاي القطعة الصغيرة ب 7000، الصندوق مالتها ب 127 الف على ما اعتقد. تخيل. Let's go. اليوم راح نشوف مستر بيست والهوسه اللي مسويها على هذا الكاكاو مالته، يسوى لو ما يسوى. تعالوا خلينا نجرب اول وحده اللي هي العاديه، اعتقد هاي الساده. الساده ها مفتوحه، ولك مفتوحة مفتوحه. نقول بسم الله. هوب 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 هوب. هل راح تنافس شوكولاتة دبي لو ما تنافسها؟ شوفوا.